في أرض طيبة تشرق الشمس في كل يوم حاملة حلولها شعاعا من أمل، وخيوطها الدارية تنسج أحيانا من سلام، وتطمئن تلك الشمس في أحضان السماء، وجمال السماء بذلك الصفاء يفسح للطيور حياة جديدة في حالها تتأتى على أرض المريض، على أرض طيبة تبدو الأيام مزدحمة بمن فيها، وأرى الفلاح في علاقة وديدة مع أرضه وزرعه وثماره ونخله وسنينه بالنشاط راغدا، وأرى الخباز يجتهد بجهد ساعديه للذة العيش المهينة
في أرض طيبة الكل يسعى ويلقى ويصفى من عيون التفاؤل نجاحات رشيدة. لأرض طيبة حق وحسن مقر، ولك من الفخر نصيب، حبي شهاداتي وعزي وهوائي وهويتي بك رفيق أخلاقي لتكوني وأكون سعيدا في أرض طيبة. بكلام وأداء زمزم. ما شاء الله، جميل جدا والله، جميل جدا. ونبدا حضورنا الكرام من ذوي الدرجه الخاصه بالفاقدين البصر، تمام؟ والكلمات اللي سمعتوها الان ما شاء الله من كتاباتها هي العباره، تحيه لها وهذا يمثل والجميل ان رد ما شاء الله عندنا متعدد المواهب، يعني كانت تتواصل معي من سنه 2012 ولا 2013 كل السنوات الماضيه تتواصل معي خلال عدة عدد مسموعه، وتسجل حتى في خياط السينات بغنى ثمانية اطفال من كلماتها. هي ايضا عندهم حتى سكتشات ما شاء الله، يكتبوا حتى في سكتشات على كذا في